السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ اتمنى كلكم تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة وكالعادة بقدم لكم موبايل من الفئة المتوسطة. عملنا موبايلات فئة متوسطة كتير جدا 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 الفترة اللي فاتت دي، وده شيء كويس لان السوق المصري حاليا بالاسعار الجديدة اللي هيمشي فيه او الفئة اللي هتتباع اكتر هي الفئة المتوسطة، وهي دي الفئة اللي انا كنت بحب اتكلم عليها دايما، وما زلت ان انا بحب اتكلم عليها دايما لان دي الفئة اللي هتهم اغلب الناس بشكل عام. النهارده معايا موبايل من شركة انا بحبها جدا وهي شركة فيفو، وهو الفيفو واي 28. الموبايل ده هو مش اسطمبة من موبايلات تانية من شركات تانية، يعني مش هتلاقيه قريب من موبايلات ريلمي او اوبو او سامسونج او اي موبايلات من الفئة المتوسطة. والموبايل ده كمان برضو مش بيجي باقوى الامكانيات او باعلى الارقام بالنسبة لفئته، ولكن الموبايل ده مميز في حاجات معينة خلينا نقولها في الفيديو ده. اول حاجة جدا، اللون اللي معايا هنا هو لون زيتي، لما بتوجهه النور بيعمل انعكاسات من الزيتي الفاتح للزيتي الغامق، حلو جدا. الموبايل رفيع جدا، الموبايل ده سمكه 8 مللي تقريبا، مع انه جاي ببطاريه بسعه 6000 ملي امبير واللي هنجيلها كمان شويه، ولكن لما تيجي تبص وجاي بتكستشر او ملمس مميز، هي كده بحبها جدا. الموبايل جاي بالفريم الفلات والظهر الفلات، موبايل شيك جدا، والفريم اللي هنا بيلمع. ما كنتش احبها الصراحه لان الفريم ده بيلم بصمات وبيلم تجاريح لما تستخدم الموبايل، ولكنها حاجه جديده ومختلفه. لو بصينا على مستطيل الكاميرات ده هنلاقي كاميرتين، وعندنا الفلاش الليد، وعندنا كده دايره بيضه غريبه مش عارفين بتعمل ايه. فيفو هنا بتسمي الدايره البيضه الصغيره دي دايناميك لايت، ودي عباره عن رينج صغير كده بينور لما بيجي لك نوتيفيكيشن، لما بيجي لك مكالمه، وكمان بيلعب مع المزيكا. يعني لو في مزيكا مثلا جنبك بتلعب هتلاقي الرينج الصغير ده بيلعب مع المزيكا. يعني حركه روشه عاملينها في الموبايل، واعاده احياء لمبه النوتيفيكيشن او النوتيفيكيشن لايت اللي كانت موجوده في الموبايلات زمان لو فاكرينها، ودي كانت حاجه مهمه جدا. طيب الواي 28 كمان مميز في ايه؟ طبعا 5000 ملي امبير عكس كل المنافسين اللي بيجوا ب 5000 ملي امبير. 5000 ملي امبير، الموبايل ده من الموبايلات اللي قليله جدا اللي جاي ببطاريه 6000 ملي امبير، فطبعا هتديك وقت عمل شاشه رهيب جدا بيوصل ل 11 و12 ساعه من السكرين اون تايم. وفيفو هنا بتقول ان البطاريه دي هتديك اداء كويس جدا جدا لمده 4 سنين متواصله، يعني انت هتستخدم الموبايل ده لمده 4 سنين البطاريه مش هتضعف تماما. كمان الموبايل ده بيدعم الشحن السريع بقدره 44 واط، واللي بيشحن البطاريه دي من 0 ل 100 في ساعه و20 دقيقه. طبعا ما تنسوش ان البطاريه دي 6000 ملي امبير مش 5000 ملي امبير. عاده بنسمع الموبايل بيشحن في 60 دقيقه والكلام ده، ولكن الكلام ده في ال 5000 دي 6000، فيعتبر زمن شحن على البطاريه دي كويسه جدا. من الحاجات المميزه جدا جدا في الموبايل ده ان هو جاي ب 8 جيجا رام و256 جيجا ذاكره داخليه. عاده و8 جيجا رام، وممكن تضيف 8 جيجا رام عليهم من الذاكره الداخليه عشان يبقى المجموع 16 جيجا رام. من الحاجات المميزه جدا في الموبايل ده وهي الاي بي ريتنج بتاعه ضد الميه والغبار. الموبايل ده جاي باي بي 64، فالموبايل ده هيضمن لك ان هو يبقى مضاد للميه والغبار اكتر من الاي بي 54. انا مش فاكر قوي ارقامها بتنزل تحت الميه قد ايه وبتعمل ايه وبتاع، بس كده كده الاي بي 64 اضمن من الاي بي 54. من الحاجات المميزه جدا في الموبايل ده وهي السماعات بتاعته. الموبايل ده فيه سماعات ستيريو اخيرا من فيفو. اللي متابع شركه فيفو هي في الموبايلات الفئه المتوسطه مش بتهتم قوي بموضوع السماعات الستيريو، مع ان الموبايل ده فئه اقتصاديه حلوه جدا جدا. موضوع غريب بس الحمد لله ان هم ابتدوا يركزوا في موضوع سماعات الاستيريو ده. كده الحاجات المميزه في الموبايل. بقيه الموبايل هو موبايل فئه متوسطه عادي، يعني مثلا شاشه الموبايل بتيجي بحجم 6.7 بوصه بدقه اتش دي بلس وبتردد 90 هرتز. شاشه هنا من نوع اي بي اس. الحواف بتاعتها مش اصغر حاجه ومش اكبر، الا ان البانل نفسها اللي مستخدماها فيفو بانل نظيفه، توليدها الالوان كويس، زوايا الرؤيه برضو بتاعتها كويسه جدا.
بتوع الشاشه هيحسسك انها اسرع شويه من ال60، ولكن الشاشه عموما شاشه كويسه. عندنا نظام الكاميرات هنا 50 ميجا بكسل كاميرا رئيسيه و2 ميجا بكسل كاميرا للماكرو. كاميرات برضو الرئيسيه كاميرات متوسطه او كويسه في الفئه السعريه بتاعته، مش افضل كاميرات في العالم ولا هي اسوأ كاميرات في العالم، كاميرات كويسه هيعتمد عليها بالليل والصبح. وفيفو من الشركات القليله اللي بتهتم جدا بموضوع البروسيسنج بتاع الصوره، يعني بعد ما بتصور الصوره الموبايل بيعمل لها بروسيسنج بتطلع بشكل كويس جدا، بالذات الدايناميك رينج وتوليد الالوان بتاع الكاميرا كويس قوي. فالكاميرات اللي هنا كاميرات كويسه، مش افضل حاجه في الدنيا زي ما انا قلت، ولكن الكاميرا الاماميه 8 ميجا بكسل، ولا هي اقوى حاجه ولا هي اضعف حاجه، كويس. الصبح بالليل مش هتبقى افضل حاجه. عندك البصمه الجانبيه اللي في زرار باور، انا بحب المكان ده جدا، والبصمه شغاله بشكل سريع جدا. اداء الموبايل ده اداء كويس جدا على فئته السعريه. الموبايل جاي بمعالج جي 85 مع ال 8 جيجا رام اللي احنا قلنا عليهم، مع ال 90 هرتز بتوع الشاشه، هيديك اداء معقول جدا جدا في السوشيال ميديا وفي الالعاب. يعني مش هتحس ان الموبايل بيلاج، مش هتحس باي دروب فريم وانت بتشتغل على الموبايل. موبايل اداؤه كويس قوي على فئته السعريه. ويمكن اللي مساعد واجهة المستخدم اللي هي فان تاتش او اس المشهورة بتاعت فيفو، وكانت خفيفه، ولكن ما كانش بيعجبني قوي الانترفيس بتاعها او الديزاين بتاعها او التصميم بتاع الواجهه. فيفو اخيرا عملت تصميم حلو قوي وتصميم مبسط. دلوقتي لو دخلت على السيتنجز هتلاقي كل حاجه مترتبه، كل حاجه معمول لها حساب. شريط الاشعارات او النوتيفيكيشن بار بقى شكله منظم وشكله عصري وشكله حلو جدا. السوفت وير هو اقرب للاندرويد الخام شويه عشان يبقى خفيف، ولكن طبعا مزودين له الفيتشرز بتاعه الفان تاتش او اس. وبالمناسبه الفان تاتش او اس او واجهه المستخدم بتاعه فيفو ولكن ممكن تغير الوان الايقونات، تغير في السيمات، ممكن تعمل اي حاجه انت عايزها في واجهه المستخدم اللي هي الفان تاتش. انا الصراحه مبسوط ما جاش قال لك انا موبايل جينيريك، انا موبايل زي كل موبايلات الفئه المتوسطه، انت هتحتار ان انت تختارني ولا لا. والشحن السريع 44 واط، تميز في ال 256 جيجا الذاكره الداخليه اللي فيه، تميز في الاي بي ريتنج اي بي 64 بدل 54 زي المنافسين، وتميز كمان بالسماعات السعريه بتاعته. ولكن اغلب الموبايل هو موبايل حلو، هتقدر ان انت تستخدمه عادي في السوشيال ميديا، تستخدمه في حياتك اليوميه بشكل عام. بس كده في الاول في الاخر ده كان رايي. قولوا لي انت رايك تحت في الكومنتات، ايه رايكم في الواي 28 وهل في افضل منه في سعره ولا لا؟ قولوا لي تحت في الكومنتات. والاهم من ان انت ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده لو عجبك، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه عشان تتابع كل جديد انا بقدمه. كان معكم محمد سامي، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.